طيب لو هنتكلم بقى على طرق العلاج، هل في طرق دوائية وطرق جراحية، ولا حضرتك بتلجأ لإيه مع أنهي نوع من أنواع أو درجات الشخير عند المريض؟ طبعا زي ما قلت لحضرتك، بعد ما بنعمل الفحوصات اللازمه، سواء كشوفات، سواء كشف بالمناظير، شويه التحاليل، الاشعاعات على منطقه الانف، وده بنقدر ناخد صوره عن المنطقه دي كويس. وفي الاخر بنجري دراسه النوم. دراسة النوم بتحدد لنا إذا كان العيان ده عنده انقطاع نفس مايلد ولا مودريت أو سيفير، يعني إذا كان بسيط ولا متوسط ولا شديد ولا شديد جدا. يعني دول 4 مراحل. طب نتكلم عن مرحلة مرحلة. النقطة، الناس اللي عندهم مايلد أو البسيط ده بيجي عادة بيبقى عنده مشكلة يا في الأنف يا في الحلق، يا إما سمنة خفيفة. لما بنقول له مثلا اعمل دايت، عاوزينك تنزل مثلا 5 كيلو، احنا مش عاوزينك تنزل 50 كيلو 70 كيلو والكلام ده كله، احنا عاوزينك 5 كيلو. مع ان احنا دايما بنديله علاجات لمنطقة الأنف، بحيث ان منطقة الأنف ما يبقاش فيها سدد نهائي، تفتح منطقة الأنف. وبنديله بعض التدريبات معينة كده قبل ما ينام، ده بيتحسن بنسبة 90 95%. هاي ده المرحلة الأولى. دي المرحلة الأولى. المرحلتين اللي هي نقدر نقول المتوسطة والشديدة، أو في بداية الشديدة قبل الشديدة جدا، دول قدامنا اختيارين. يا إما طبعا إذا كان في حاجة بتتعالج أكيد، لكن قدامنا اختيارين: يا إما علاج وقائي أو علاج جراحي. علاج وقائي، وهو انه دلوقتي في اجهزه مساعده اللي هي اجهزه سي باب، او اجهزه اللي نقدر نقول عليها ضخ الاكسجين المستمر. ده عباره عن جهاز بنديه للعيانين اللي هم في حالات الشخير الشديد، او في حالات العيان مش عاوز يعمل عمليه. بنعمل ايه؟ في جهاز صغير كده بيتحط جنب العيان زي التليفون بالظبط، قد حجم التليفون، وبيبقى العيان ده نايم بماسك اثناء النوم. الماسك ده بيفضل طول الوقت، لما بيقل نسبة الأكسجين بياخد الجهاز ده، بياخد من الأكسجين ويدي المريض، بحيث ما يحصلش النقص الأكسجين في أي فترة من فترات ال7-8 ساعات اللي نايمهم. وفي نفس الوقت بيساعد إن ثاني أكسيد الكربون يطلع. ده بشكل مستمر؟ ينام بيه على طول. اوكي. العيان اللي بيستعمل هذا الجهاز ما بيقدرش يستغنى عنه، لانه فعلا هو يمكن في الاول يقول لك هنام بماسك فوق مناخيري وفوق بقي. لا، هو فعلا لما بيتعود عليه بيبقى عامل زي النضاره كده. العيان ده فعلا حتى لو اتحرك مثلا راح مصيف او بتاع، بيبقى فيه اجهزه من دي صغيره بورتابل كده، ما يقدرش يعيش من غيره، لانه فعلا بيريحه جدا. العيان بقى كل الاعراض، لانه ما قلش الاكسجين طول الليل، فبالتالي بيقوم مش تعبان مش مرهق، بيقدر ينام، يعني بيعيش حياته الطبيعيه جدا جدا اول ما بيستعمل الجهاز ده. الجهاز ده سهل ومتوافر واسعاره متوفره. طبعا في منه اشكال واحجام وانواع واصناف، في حاجات تتحط على الانف بس، وفي حاجات تتحط على الفم بس، حسب حاله المريض. وفي سعره برضه في المتناول، يعني ما هواش غالي جدا، ومتوافر في مصر بصوره كويسه جدا، وفي كذا شركه بتبيعه. طيب الحل الاخر في حالات اللي احنا بنقول عليها متوسطه وبدايه الشديده، ان احنا بنعمل التدخل الجراحي. وده طبعا برضو التدخل الجراحي في حالات الشخير بقى علم لوحده. يعني دلوقتي في تخصص اسمه الشخير وانقطاع التنفس، ده تخصص غير الانف واذن تماما. وده حصل انه فيه تطور جدا جدا جدا، والنتائج بتاعته بقت مبهره جدا جدا. بنبتدي من الانف. لو في مشكله في الانف، ان العيان ده مثلا عنده انعواج في الحاجز الانفي فمضيق مناخيره، طب سهل نعمل له عمليه استعدال للحاجز الانفي. لو العيان ده عنده اعاقه في فتحتين الانف، مثلا عنده تضخم في الغضاريف الانفيه او عنده لحميه، سهله دلوقتي بالمنظار العيان بيعمل العمليه دي، يجيب نتائج مبهره جدا. والعيان بيطلع من المستشفى في نفس اليوم، بعديها بساعه، وتاني يوم بيقدر ينزل يشوف مصالحه. دي حاجه كويسه.